به، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كالعادة برشا حديث، برشا قويل، برشا بلا بلا، برشا بكاه، نظرية المؤامرة و arbitrage و bla bla. اسمعني، يزينا بلا فشل ويزينا بلا غباء ويزينا بلا واحد. خسرت طرح باستحقاق، لغة عاملين احتراز مدري شنو. يا ودي ما عندكش رجال، ما عندكش رجال، عندك سامحوني في الكلمة طحانة، عمرهم ما كانوا رجال، عمرهم ما يتحملوا المسؤولية ويكونوا رجال sur terrain. اللي عندك انت مجرد كراكوز. انسان كيما كرميكي هذاك كان جات عندنا رجال في الهيئة ما عادش يضرب ضربة، ما عادش يزيد مع ال club. هو قاعد لك باربو، عبارة باربو هذاك وقت يجدد معاك، وقت حتى واحد ما حب ياخذه. ولا نسيناها الحكاية هذايا، نسيت المشاكل اللي يعمل فيها، نسيت مع قداش من مدرب تعارك. صفر انضباط، صفر مسؤولية. الاستهتار اللي صار اليوم في طرح ساهل كيما هكا ما تربحوش ونخسروه بنفس الطريقة اللي خسرنا بها ال basket، خسرنا بها طرح المستير في ال foot. يا معلم بخي وين ماشيين؟ شنو اللي صاير؟ شو عاملين؟ حارقين جامعة يا صاحبي. اخي يا ودي كان جيت تمس فيهم في جيوبهم، كان جيت تفرض في الانضباط في الجمعية لو عمره ما صار اللي قاعد صاير تو. اما احنا حتى المسؤولين اللي عندك مطبعين مع الفشل، حتى المسؤولين اللي عندك خايفين من القرارات. الانتدابات اللي عاملها هذيك الكل في الهون، ماكش قادر تجيب مدرب كفء يشد جمعية، ماكش قادر تفرض الانضباط. نفس الشيء في ال basket، نفس الشيء في ال foot. إلى متى الشيء هذا باش يقعد يتواصل؟ إلى متى باش نقعدوا نعانيو بنفس الطريقة؟ يا احنا ربي سبحانه بعث لنا فرجي سيد دفع 30 مليار خرجناه حماس، خرج من تونس وحرموا عليه تونس، والناس مازالت تحكي و bla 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 bla. يا ولادي باش تصلح ال club، تحبوها تمنع ال club، لازم اللايفوات الكل، المواضيع الكل في حكاية واحدة يركزوا فيها، اللي هي تغيير القانون الرياضي في تونس. إن لم يتغير القانون الرياضي في تونس رانا مش نقعدوا عايشين بنفس الطريقة وبنفس الوضعية، نفس الطريقة ونفس الوضعية، وما عندك ما تعمل لهم. تحب ولا تكره، منظومة كاملة. و à part المنظومة انت برك، انت اصلا عندك مسؤولين فاشلين، انت بركة رأس الأفعى. رأس الأفعى وقت اللي يحب يعمل مؤامرة على ال club يعملها في مارس كالعادة، خاطر مش من عدم راك مش تخرج foot و basket و foot فرد وقت في مارس، ها؟ كل عام نفس السيناريو، ماهوش من عدم. خطية شهر مارس وكان اللغة اللي غنيو فيها ماهوش من عدم، كلها مربوطة برأس الأفعى. شو لا تفهموا كلامي؟ والمرة جاية رأس الأفعى ما الناس كلك خايفة منه. خويا أنا باش نحل live باش نحكي كان عليه، واللي يصير خلي يصير. تعيش النادي الإفريقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.